السلام عليكم، عدنا والعود احمد خاوتي. بعد ما تكوبا ال live الاولاني خاوتي درنا رونو فوردو الاخر بيجو خاوتي، جينا للفيراري ماسيراتي وبنتلي وغير السيارات الفخمه والضخمه وفي الشباب والهبوب. المهم خاوتي سمحونا تكوبانا ال live، صلوا على رسول الله. المهم رانا خاوتي مع الماسيراتي هذه. المهم هذا المحل هذا خاوتي يبيع غير الطوموبيلات السم، غير الطوموبيلات خاوتي اللي تقول خوتها بعدي ليه. راكم شايفين ما كيما هذه البانت اللي دوكا خاوتي نصورها لكم، الله يبارك ما شاء الله. شوف هذا خاوتي، شوفوا واش يبيع، يبيع الفيراري، ماسيراتي، لامبورغيني، استون مارتين، ياغوار ولا جاكوار، بنتلي وبورش. اليوم خاوتي الحوش راه فارغ، بصح كاينه بانتلي لهيكا، فيراري قديمة، فيراري جديدة، وبانتلي، وكاين هنايا 3 ولا 4 فيراري، وكاينه هذه الماتيغاتي هذه خاوتي. شنو عندك واش تشوف خاوتي هنايا؟ والله غير الله يبارك، تشوف فيراري قدامها، بصح هذه الماسيغاتي هذه حنونه، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم ارزقنا الحلال يا رب. MC 20 اسمها خاوتي. هذه شحال تسوى؟ والله ما راني قادر نطلع عليها، بصح خاوتي كيما حبيت نقرعج منها خاوتي ما قدرتش، وباش نزومي عليها لازم نروح من الجهة اللي من هي خاوتي هذه. المهم باش نقول لك شحال تسوى à peu près، à peu près خاوتي تسوى واحد 100 و واحد 130 الف ولا 150 الف. قالوا 100، سمحوا لي خاوتي، دير واحد 200 و 230 الف، 250 الف هكذاك، 5 ملاير، 6 ملاير، 7 ملاير تاع الجزائر. شوف ثاني هنا كاين بانتلي هذه ثاني خاوتي، هذه بانتلي هذه خاوتي شحال دير؟ دير 109,000، 109,000 معناتها هذه دير 2 ملاير و200، 2 ملاير و200 خاوتي هذه. هذا المهم حبيبي نروحوا لها من الجهة اللي منا باش تشوفوا باللي كاين. المهم V8 V8 صاي خاوتي. المهم V8 الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه خاوتي علاش جيت صورت لكم هنا؟ لعشاق الفيراري ولعشاق الناس اللي يحبوا ال matériel الخشين، parce que يا سقسي ذا كريدي رشيد عطية يكريدي لك ايه، عباك حياتك complète تقعد تخلص وما تخلصهاش. ان شاء الله ربي يرزقكم الحلال، والله اللي عند ربي ماشي بعيد خويا رشيد، والله غير قادر ربي يرزقك تولي عندك اسطول كيما رونالدو، واللي عندك اسطول تاع فيراري. ليك هذه الفيراري هذه خاوتي. هذا المهم جينا قلنا العشاق تاع الناس اللي تحب كيما انا ثاني، انا خطرات نكون في اليوتيوب ونشوف ناس يديروا هكذا طوموبيل نحب نقرعج، نحب غير نشوف، على بالي بلي ما نقدرش نشريها، وربي يرزق الحلال. ما تعرفش كاع خاوتي اللي عند ربي كاع ماشي بعيد. شحال من واحد كان مرفه وصبح فقير، وشحال من واحد كان فقير وصبح مرفه، والتوفيق الا من عند الله. نروح نوري لكم الفيراري خاوتي ونقول لكم الاسعار تاعهم. المهم انتم خاوتي صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. نروحوا للفيراري خاوتي، نروحوا للفيراري لمور الزجاج، ومن بعد نروحوا للفيراري خاوتي. هذه خاوتي، هذه خوتي شحال دير؟ هيا قولوا لي شحال دير. هيا اللي راهم يكتبوا في التعليقات اكتب لي شحال دير هذه. هيا قولوا لي نشوفكم est-ce que تعرفوا ولا ما تعرفوش، est-ce que صح راكم قابضينها ماشي قابضينها. يلا راني نستنى، نحسب للخمسة وبداو تكتبوا. 1 2 3 4 5. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه خوتي السعر تاعها تقولوا شحال؟ هذه فيراري 260 خوتي، السعر تاعها 210 ملاير. قال لك بن عمارة لا مش 10 ملاير، ما وصلتش. هذه خوتي 4 ملاير و100، 4 ملاير و100 مليون. مراد كتب لك يا بزاف 300. خوتي هذه 209,000، 209,000 خوتي. هذه راك تشوفوا فيها. زيد اروح هنا، زيدوا قولوا لي تشوف هذه شحال دير. اذا ها هذه خوتي، هذه خوتي شحال تقول دير à peu près؟ هذه فيراري واحدة اخرى، لا 120 مليون تشري ماروت يا عزيزي. هذه خوتي دير 214,000. واش حب يقول؟ حب يقول 4 ملاير و300، 4 ملاير و300. زهير 2 ملاير قريب قصتها، 4 ملاير الحب. حنا نهضروا في الفيراري. وهذه خوتي هذه اللي تشوفوا فيها قدامكم، هذه صبرت شو نجي منها. هذه خوتي دير 220,000، 219,000 تقريبا، 4 ملاير و400. اي خا قالوا 10,000 اورو يونس، 10,000 اورو تشري A3 ماشي فيراري. المهم وبعد نجول هذه بانت لي، هذه ما فيهاش السعر. هذه خاوتي هاك تشوف، هذه حديد الحبة، شوف بانت لي هذه شابه. صليت على رسول الله خوتي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذه بانت لي خاوتي، كاينه هذه فيراري، هذه اللي انا راك تشوفوا فيها قدامكم. شوفوا خاوتي هذه فيراري خاوتي، شوف العود وراهم ملصقينه. شوف الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك يا حبيبي، الدراهم واش يديروا؟ قالوا طريق في البحر. هذه انا مسحتها مقبله parce que راني داير لها vlog، على بها مقبله مسحتها باش تشوفوا مليح، ماهيش تبان. هاي اللي تبان هكذا. المهم خاوتي كوكب وخلاص، كوكب من نوع اخر. شوف شوفوا منا، شوف الضو كيف داير مدور. شوف شوف البواقات، حب الحب 3 من اللور يا عينيا، ها هي قلبية. اللهم ارزقنا الحلال. شوف شوف منا، شوف الصواريخ، شوف شفت الصواريخ ولا ما شفتش؟ شوف هيا، ما نعرفش نكتب اسمي هنايا. هيا محمد ادم، هيا هيا اللي حب يطرطق يطرطق، على بالي بلي حبابي يحبوني ويحبوا لي غير الخير. هيا صوروها خاوتي، ربي يحفظ الجميع. بصح خاوتي الداخل عنده صواريخ، هذا غبار طلع هذا خاوتي، ليه ليه طار والديك ولا شوف يدي بغبار طلع. المهم خاوتي حبه حبه في الشباب وصاي. الله يبارك، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خاوتي شحال تقولوا دير؟ هيا قولوا لي نستناكم، راني نستنى دوكا نقول لكم. شوف اكتبوا لي بالاورو، ما تكتبليش بالدينار، اكتب لي شحال بالاورو، راني نستنى فيكم شحال هذه تسوى، اللي يجيبها نستعرب به. شوف هذاك النهار قلت لكم على واحد المرسيدس، قلت لكم اللي يجيبها كي نهبط للجزائر نخلص له عشاء، وشحال من واحد كتب وما جابهاش. هذه الفيراري شوف اللي يجيبها كي نهبط للجزائر المرة الجاية نخلص له عشاء من الكبار، نعيط له نخرج انا وياه ونديروا فيها عشاء زبدة. لازم تجيبها. 250,000 اورو لا لا، 230,000 لا لا، 150,000 لا لا، 170,000 اورو لا لا، 4500 هذيك تشري بها توينغو، 150,000 لا لا، 300,000 لا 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 لا، 230,000 دانيال لا لا، 300، 180,000 سليم لا لا، رحاب 180,000 لا لا، واحد مازال ما جابها. خاوتي كي تجيبوها راني نقول لكم 275 لا لا، 300 لا لا، 230 لا لا، راني نستنى. واحد مازال ما جابها فيكم، وظلوا تبعوا فيا وتبعوا في الطوموبيلات هكذا، حشمتوني يا خا. 200 واحد، والله غير واحد مازال ما جابها. بصح خاوتي على بالكم واش من العام هذه ولا ما بالكمش؟ على بالكم بلي هذه خاوتي ما تدخلش الجزائر، القانون تاع الجزائر ما تدخلش. لا لا 265، لا لا 300، لا لا 130، لا لا لا، واحد ما جابها. لولو ما كاش 175 الف. نسرين لا لا 100، non non، والله غير واحد ما جابها فيكم، يا حشمتوني. 360 الف يا ربيع، لا لا بزاف بزاف، انا قلت لكم بزاف باش ما سما واحد ما يخلص له عشاء. خلاص خاوتي واحد راكم كاع تطلعوا الفوق وهي لتحت. اروح نوري لكم، اروح شوف خاوتي نوري لكم الحاجة الاولانية العام تاعها. شوف نوري لكم العام تاعها. شوف خاوتي العام تاعها 2010، فيراري 458 ايطاليا 2010، 63,000 كيلومتر، 75 PS، 60,000، لا لا 200,000، لا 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 لا، واحد ما جابها. ما على باليش على تلصقوا غير في 150 ومنها. ها شوف، ها شوفوا شوفوا هذيك، ها شفتوها شحال صحاب 150,000، على ما زدتوش 9 ولا 7، قعدتوا غير في 150,000، 159,900 خاوتي، معناتها تقريبا 160,000. حب يقول 3 ملاير و200، 3 ملاير و200 خاوتي، ما جبتوهاش يا خاوتي، معليش واحد ما جابها، واحد ما جابها، مازالهم يكتبوا، ما كاين حتى واحد جابها. المهم ربي يحفظكم ويعطيكم الخير، صلوا على رسول الله. خاوتي هذه فيراري قديمة بصح خاوتي تسوى اكثر من جديدة تقريبا، هذه تاع مولاها جاي يخدمها. المهم برك باش نوريو لكم برك شو ال vitesse تاعها، خادم قد الدنيا طويل. المهم هذه هي الفيراري، شوف بكري كيف كانوا يخلوها تتنفس الفيراري القديمة يا محاينك. على بالهم باللي الفيراري ما حش تخرج بها في الشتاء، تخرج بها غير نهار اللي لازم. تعرفوا هذيك الحكاية خاوتي اللي كانت عنده طوموبيل كيما هذه، شوف ما عندهاش الضوء، الضوء تاعها يطلع، هذا هو الضوء تاعها يطلع. هذاك اللي قال له صاحبه قال له ولا كنا نحكيوها، قال له نخلص وما نحلبكش وصاي. المهم هذه هي خاوتي، بقات حبه واحدة تيغوان، ماشي نهارك انتيا نهار اليوم غير حبات الخشان. المهم خاوتي هذه بانت لي خاوتي حبه خشينه. جمال راني حتى شفتها 959,000 كتبتها، يضحك بن عمارة. اسمع 159,000 وراك غلط، لازم تكتب قدامه 900. صلى الله عليه وسلم خويا حمزة، صلوا على رسول الله. اللهم كاش الطو ما يدوروش هنا حمزة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي هذه بانت لي، قال لك القديم مع الزوج ديالها تفرط فيه، يا ودي القديم خلاص رابع الطربق كاع، واش بقى فيها قديم. شوفوا خوتي شوف وهذه شحال دير، صح يا بيناتنا هاي الاولانية ما قستوهاش يا سيدي. نزيد نعطيكم ها هذه البانت لي، هذه خت هذيك اللي كانت في الطرف، هذه نفس البانت لي. شحال دير هذه خاوتي تقول؟ الله يحفظك خويا العزيز وربي يبارك فيكم خوتي، قال لي راكم معايا، تحية لكم. شوف شوف مكتوبة بانت لي محاينك في les plaques de frein جده. هو الشبوب والهبوب الحب. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خاوتي هاي نقول لكم واش من عام 2016. هذه بنتلي Flying Spur 2016 ماشي 41,000 خاوتي، 635 عود ولا حصان ولا power ولا كيما بغيت. والسومه هاي تحت يدي خاوتي، السومه اللي تجيبها نستعرف به. ها نستناكم شوية خاوتي، نروح نتظلل شوية، اصبر تشوف نروح نتظلل هنا. وانتم خاوتي اذا لقيتوا هذه البنتلي شحال تسوى، مازال العشاء خالص 130,000 111 ما كاش حتى لدوكا، مازال واحد ما جابها. 133,000 لا لا 211. دانيال باين يا محاينك، دانيال جابها والله غير جابها. بصح شوف دانيال جبتها بصح ما جبتهاش قد قد. هاي ليك ها دانيال، والله غير جابها 117000 بصح ما جبتهاش قد قد دانيال، جبتها و900 ناقصه. سما نخلص لك عشاء بصح نقص لك ال frites و les boissons. ربي يحفظك دانيال وربي يحفظ خاوتنا كاع اللي راهم معانا، ربي يبارك فيكم حبابي وخاوتي. المهم واش نقول لكم، ça fait plaisir دانيال بال هذو 118000. انا خاوتي ما حبيتش نطول عليكم بزاف باش ال live ما يكون صامت. المهم واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله ولا في live اخر. هذه الايامات نشبعكم طوموبيلات، ندير لكم بزاف اللايفات وندير لكم بزاف les vlogs خاوتي. المهم واش نقول لكم احبابي، هذه ما قدرتش نعرف شحال السومه، ماش كاتب السومه، ماش كاتب كشغل هذه ما على باليش. المهم تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، ونتلاقاو في ساعة زينة يا الناس الزينين. المهم خاوتي نروحوا للطوموبيل parce que كلاتني السخانه خاوتي، راني لابس قمجه واليوم ماشي تاع كاع قمجه، اليوم تاع تريكو، اليوم تاع تريكو خفيف ظريف. وشنو انا راك تعرف عندي يوم اللي جيت من الجزائر راني خايف غادي يصرفقني الهواء، راك شايف يا ربي حنين. واللي دائما يقولوا لي على التراكتورات، هام اللي يبيع التراكتورات خاوتي، هذا يبيع التراكتورات بصح راه مغلوق، يبيع تراكتورات يبيع كلش. المهم هذا خوتي، هذا خوتي انا نجي ليه بزاف يا ربي الحنين، بسم الله. خوتي هذا côté انا نجي ليه بزاف. سمحوا لي حط تشوف غير التليفون برك، نقرا شوية تعليقات، نهضر مع خاوتي شوية، نقصر معاكم. توحشتكم، عندي قرن وزماره ما قصرناش، خاطرش علاه كنت في الجزائر. اصبروا سمحوا لي دقيقة برك. نهبط الكاروات، كلاتني السخانه يا محاينك. ايوه والله هذاك حبوب الطلع راهم في يدي تاع مليار. ما تنساش ال showroom نتاع مطوات، ديرنا طله. مطوات وشنو مطوات؟ المطوات، المطوات رابع ان شاء الله خويا، ولا غير ان شاء الله. وهذه حبه طير ولا يضحك. الله في روحك، الله يعيشك. يعطيك الصحة وراك معروس كي كدا ولا ليون. الله يعيشك حبيبي وخويا، ربي يبارك فيك، تحية ليك، تحية الناس كي كدا والناس ليون، ربي يبارك فيك. شوفنا التيكون ربي يسترك. شوف خاوتي راني درت vlog ليكا، ومن بعد كي نوصل للدار ان شاء الله نسيو نطلعو خونا شكون هذا اللي راه معايا نطلعوه. خاوتي كي نوصل للدار ان شاء الله les vlogs عندي نسقم لكم les vlogs وتشوفوا التيكوان وتشوفوا كل شيء. ربي يحفظكم، حبكم في الله. خويا مازالت لاكونا مفتاح الزرقاء، لاكونا ولا غير مازال هي محاينك. المهم خاوتي باش ما نطولش عليكم انا والله غير راهي على بالك شحال راهي الساعة، راهي 5:50. هذاك هو انا نسكن ساعة بعيد منا، نسكن منا ساعة بعيد، نروح لداري نقضي وان شاء الله هذه الايامات نديروا les vlogs شابين، parce que راني مصور نمونطيهم خاوتي ونديرهم في اليوتيوب. خاوتي اشتركوا لنا الله يرحم والديكم في الانستغرام، واشتركوا معنا تيك توك ويوتيوب وفيسبوك. ربي يبارك فيكم ويعطيكم الخير. واللي راح يحكي معايا يجي الانستغرام بان. علاش الانستغرام راني نقول لكم؟ لان الانستغرام عندي 6500، parce que الناس اللي يبعث لي راهم يبعثوا لي قليل، parce que في الماسنجر راهي عندي 9000 ولا 10000 messages، ما نقدرش نجاوب كاع الناس، فهمتوني؟ ربي يبارك فيكم يعطيكم الخير، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، نتلاقاو في ساعة زينين ناس زينين، والسلام عليكم. الجولف 8 كاين، كلشي كاين خاوتي العزاز، والله كلشي كاين. وشنو دوكا لازم نروح نسوق، لازم نكون calme، مانيش حاب نزيد نصور وانا نمشي. كنت حاب نروح المرسيدس، مرسيدس خاوتي راهي جايتني بعيدة مليار. مرسيدس عباك كبيرة وكي تدخل لازم تصور. المهم خاوتي ان شاء الله المرة الجاية نعاود نجي وندير لكم اللي راكم باغيين. نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، والسلام عليكم.